سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. كيف ما العادة فيديو جديد من بعد غياب طويل. دائما كنبغي نرمي الفيديو ونمونطيه ونقادو، ولكن تيشدني العكز والوليدات هما تيشدوا لي ال portable، عاد بزيد عليها القرايه. صافي ما صافي تنعقب نميك مده تاني عاد باش يجيني الحنين على انني نوض نمونطي شي فيديو عندي في التليفون، رغم ان عندي شحال من فيديو وما تنمونطيش. والمهم هذا ان شاء الله انا مونطيتو دابا حطيته لكم. واحد النهير معايا غندير فيه واحد الغديوه ساهله خفيفة ظريفه، ومنها غنمشيو نتقداو شي حاجة من بيم باش نكملوا هاد الغديوه هادي. والمهم ها نتوما معايا. اول حاجة انني درت هو انني سلقت بطاطا مع خيزو والقرعه الخضراء والجلبانه. كيف ما كتشوفوا كنضيف لهنا واحد جوج دريسه ديال الثومه، تنقطعهم هكا بالموس باش هكا تيطلقوا ديك النسمه ديالهم، وغادي نزيد عليهم مليحة باش هكا الخضرة ديالنا طيب مالحة شوية، وورقة سيدنا موسى في الاخر. المهم كيف ما شفتوا راني قرتها نقيتها صافي، نديرها direct في الكاسرونه ونديرها طيب باش هكا غنديرو بهاد الخضيره هادي غنديرو بها واحد كراطه كتجي زوينة، كراطان بلا لحم بلا حتى شي حاجة، غير الخضرة. وهانتوما معايا في الاخر تشوفوني اش غندير فيها. هنا بالنسبة لي غندير واحد الطويجين ديال الكفتة حتى هو ساهل ماهل، غادي نقطع ليه هكا البصيله خضراء، بصله خضاريه مقطعه رقيقه، والقزبر ومعدنوس والثومه ضرورية باش كتعطيها النسمه حتى هي. صافي نقردها بحال هكا، ولا اللي بغى يحكها في الحكاكه الرقيقة يحكها. الطاجين درتو فوق البوطه يسخن، درت عليه زويته، غادي ندير البصيله ديالنا تشحر هي والثومه، يتشحروا مزيان حتى يهبطوا، عاد باش نضيفوا لهم الكفتة من بعد. المهم انا غادي نشحرها بحال هكا، من بعد غادي نضيف لها مطيشه حتى هي تدبل ليا شوية، وعاد باش نضيف لها مطيشه كندير هنا مليحة وشوية البزار صافي ونخلطها. الكفتة انا كن هذا كندير لها الربيع والثومه حتى هي وبصيله، كنشرملها عاد باش اللي نديرها. وكيف ما بغيتو ديروا لها نتوما ديروا لها، تقدروا ديروها غير هكاك مع مليحة والبزار وشوية التحميره صافي، وتكركبوها وديروها في الطاجين. ولكن الا شرملناها كتجي حسن، كتجي بنينه. صافي. المهم هانتوما كيف ما كتشوفوا. المهم اليوم قررت على انني زعما نشارك معكم هذا النهير هذا. مولفه دائما تنحط فيديو ديال شي شهي ولا شي حاجة، واليوم قلت زعما نبدل شوية ونشارك معكم بحال هكا هذا النهار خفيف ظريف. صافي هنا كيف ما كتشوفوا درت مليحة، غادي ندير لها الكمون. الكمون راه تيجي زوين في الكفتة، يا اما المشويه يا اما بحال هكا في الطاجين كيبننها الكمون، كيبنن الكفتة. صافي شوية سكينجبير اللي ما بغاش ديرو تستغنى عليه ما كاين حتى مشكل، وتحميره صافي، ونخلط هادشي مزيان. هنا غادي ندير الليكه باش هكا ما تلصقش هذيك التحميره في يدي صافي، ونضيف شوية ديال الزيت ثاني صافي، ونشرملها مزيان، وحتى من بعد هكا ونديروها كبيرات. وهنا من بعد ما شرمت الكفتة كيف ما كتشوفوا الصراحة غير ديال الشوا. انا الصراحة كتعجبني الكفتة مشوية اكثر من الطاجين، ولكن دابا مع الوليدات يجيو من المدرسة خصهم يلقاو الماكلة موجودة. بعض المرات هكا ملي تكون مثلا ما شقيتش بكري ولا بغيت نعسو شوية في الصباح ولا شي حاجة، تندير شي حاجة هكا بالزربه، ولا كنت نايضه بكري ما صافي ما داري لا نعاس لا والو، ما عندي ما يدار اخر، ديك الساعة تندير طاجين ولا تندير شي حاجة هكا اللي يخليها طيب وقت ما طابت يجيو الوليدات ويتغداو. المهم كل نهار ورزقو، ماشي ضروري زعما تنكونوا موجدين اشنو غنديرو غدا حتى تيصبح ويفتح، وديك الساعة عاد باش نشوفوا اشنو نديرو، اش اللي مكتب لنا الله في ديك النهاريات اللي غادي نطيبوه اللي جا بسم الله. المهم هانتوما كيف ما كتشوفوا قرت هنايا المطيشه مرققاها مزيان، هاد المطيشه الصراحة زوينة طيبة مزيان. صافي غادي نزيدها على البصيله. ومازال ان شاء الله غنزيد ليها la sauce tomate باش هكا تجي بنينه. كتبعوا معايا الطريقة، راه كيجي هاد الطاجين غزال غزال غزال. كيجي بنين بهاد الطريقة هادي. صافي نسد عليها. ندوزو دابا للتكوار، نديرو هكا. شكون انا تيعجبوني الكويرات يكونوا هكا صغارين شويه، ما تيعجبونيش يكونوا كبارين بزاف باش ليه يهز شي كره ياكلها. انا تيعجبوني ندير في الطاجين هكا الكرات اللي هما صغارين شوية بهاد الطريقة هادي، احسن من دوك الكرات اولا الكوارل تيكونوا هكا غلاضين وكبارين هكا، هما صغيورين. وغندير التحميره. انا كيف ما كتسمعوا في الفيديو راه خليت الفيديو فيه الصوت ديالو، انا وصلت الوقيته باش نمشي نجيب الوليدات من المدرسة. صافي المهم خليكم معايا. طه والله الا غتمشي للمدرسة انت غدا؟ اما انا ما نمشي. ورضا ما غيمشيش للمدرسة. بقى فيا. بقى فيك؟ صراحة. ايه تمشي غدا؟ قول تمشي غدا؟ ها نجيبك ولا تغيب؟ تغيب قول. والله الا غيب. غدا كاين الامتحان ديال السادس، نغيبو. صبح ناعس فاتح. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. صدق الله العظيم، صدق الله العظيم. رضا. وهنايا دخلنا البيم، جينا البيم باش ناخذ باش نكمل الكراطه، كان خاصني la crème وال fromage. صافي هنا كنشوف اشنو حاطين بحال هاد la trousse بالنسبة للناس اللي تيخيطوا يديروا فيها les barils الخيوط وداك الشيء. صافي كما كتشوفوا حاطين شي حوايج، يكونوا حاطين شي حوايج زوينين. هذه بالنسبة لتحطها حدا اللافابو، تحطي فوقها واقيلا الماعن الا غسلتي شي حاجة يقطر الماء من تحتها. المهم تحطوا شي هميزات زوينين الصراحة. المهم الى عجبكم الفيديو نتمنى ان شاء الله يعجبكم، والا بغيتو نبقى نحط لكم بحال هاد النوع ديال الفيديوهات ان شاء الله نولي نشاركها معكم ان شاء الله. ولدي هنا كان تابعني على حساب chips Pringles، قال لك راه الدراري تيجيبوا معاهم ديك الطويلة، وانا ما بغيتش ناخذها لهم ولاني صافي يلصقوا عليها. بالنسبة لهاد الشوكولاط هذا بغيت نشاركو معكم، صراحة زوين بزاف، تيشبه النوتيلا في المذاق. كنت خديته غاب قلت غنجربو، صدق زوين الصراحة، وبثمن اللي هو رخيص، تيدير شي تقريبا شي واش 29 درهم تقريبا، شي 30 درهم اللي تيدير. بالنسبة la crème هذه هي اللي غناخذ، رخيصة في الثمن ديالها، ب 8 دراهم، زوينة الصراحة، تقضي لك ديك الساعة داكشي اللي بغيتي طيبي ديك الساعة. وبالنسبة لل fromage mozzarella Gastromix، الصراحة حتى هي زوينة، واخا هاد النهار كنت اول مرة غادي نجربها وصدقات زوينة، فيها خليط ما بين الموتزاريلا وال fromage. بالنسبة اللي تيبغي الفرماج الاحمر وما صابوش وقريب لي مثلا بيم، ياخذ هذيك كبديل الفرماج الاحمر. ويلي لا خنزه، اش خنزه؟ دبر راسك انا. يلا صافي، يلا زيدوا، يلا يلا هز، يلا نزيدوا فحالنا. يلا ها هي كاينه هذه ديال كوكا، كاينه ديال كوكا، وكاينه هذه الحمراء والصفراء الليمونيه الكحله. دبر راسك، يلا سير، يلا زيد زيد لنا، يلا نوب زطامي. هذا بخوش هذا. هذا لا بخوش هذا. كروفيت، هذا كروفيت، كروفيت. الدراري هاد Pringles هادي تاع زوين. هادي ديال 2 دراهم. خديت هاد Gastromix cheese، النكهة ديال الجبن. منو واه هادي بالنكهه ديال الجبن. والنصيحة غادي نجربها ديال الكاستروميكس. المهم و خدينا صافي هادشي هذا. المهم حيت خديتها على حساب باش ندير بها دابا هاد الكراتان هادي. وبالنسبة للشوكولاته فهادي بديله ديال نيوتيلا، فالصراحه زوينة بزاف والقوام ديالها حتى هو زوين، فيها 350 غرام ورخيصه، تدير 20 درهم، فيها 13% ديال البندق، 13% ديال البندق وكريمه ديال بالكاكاو والبندق، صراحة زوينة. وصافي هادشي اللي كاين. صافي هنا من بعد ما رجعت صفيت الخضرة ديالي، كنت خليتها مصفيه، غنحيد منها ديك ورق سيدنا موسى وديك التويمه اللي كنت درت هذيك، غادي نديرها مع l'appareil ديال الكيش ديال عفوا ديال الكراطان. يعني كيف ما شفتوا درت واحد شوية البصله مع شوية الزيت وشحرتهم هكا قبل ما نقادهم، شحرتهم في المقله كيف ما كتشوفوا هنايا. زدت ليهم اليازير ولا اكليل الجبل، بالنسبة اللي تيبغيه يديروا، اللي ما تيبغيهش ما يديروش، واللي تيبغيه ما يكثرش منه، يعني يرش منه غير واحد الرشيشه كيعطي واحد النسمه زوينة مع الخضرة صافي، واللي يعوضها بدوك الاعشاب المنسمه ولا يدير بناقص كاع ما يدير حتى شي حاجة. المهم هنا كيف ما كتشوفوا درت هنايا ديك الثومه اللي تسلقات مع الخضرة، زدت عليها جوج بيضات، الملحة والبزار صافي، وغنخلطهم مزيان وغنضيف لهم هاد la crème صافي. هذه هي l'appareil اللي غنديرو في الخضرة ديالنا، ومن بعد ندخلهم للفران. الفرماج خديته باش انني غنديرو هنايا وسط هاد الكريمة هادي باش يتخلط ليا مع الخضرة، وهكا يكون المذاق ديالها يجي بنين وزوين. وفعلا الصراحة جات لذيذة، جات بنينه كيف ما قلت لكم، غير اللي ما تيبغيش اليازير ما يديروش، واخا انا درته في الفيديو ما يديرش اليازير، اللي ما يعجبوش داك المذاق ديال اليازير. انا بالنسبة لي انا يعجبني زوين، طلق واحد النسمه زوينة مع الخضرة صافي. هنا كيف ما شفتوا هاد كاستروميكس كيف ما قلت لكم راه داير بحال فيه المذاق ديال الفرماج الاحمر مخلط مع الموتزاريلا. المهم هو زوين، المهم احسن من شي ماركات اخرين اللي غادي تقدري تشريهم وغيجوك دايرين كداك الصابون. واحد المرة كنت خديت واحد الطرف ب10 دراهم، والله الا داير بحال الصابون، ما زوينش، ما فرماج ما والو، شديتو حكيتو ولحتو ما درتوش. كنت ناوية واقيلا ندير شي بيتزا ولا شي حاجة وزقت غير ليه هذاك الفرماج. المهم ماشي مشكل، واحد الا شرا يعرف اشنو تيشري. بحال هاد les marques اللي تيكونوا في بيم ولا السوبر مارشيات الكبار زوينين، دوك اللي تيكونوا ما عارفينش اش من ماركات وهذا ما يشريهمش الواحد. هذا سوا بنين هاد الفرماج الصراحة واخا هكاك صافي. انا كيف ما كتشوفوا خلطتهم وهكا غادي نخوي على الخضرة ديالي وندخلها للفران، نرش هكا شوية الفرماج هكا من الفوق صافي، وندخلها للفران طيب. وهكا الغدا ان شاء الله ديالنا غادي يكون واجد، وانتم خليكم معايا. وهنايا صافي من بعد ما وجدت الغديوه ديالي ونحطوها ان شاء الله باش نتغداو. هنا كيف ما كتشوفوا الكراطان جات زوينة، صراحة جات غزاله من بعد ما دختها، اكيد على باش نمونطي الفيديو جات لذيذة بزاف. والطاجين ديالنا حتى هو كيجي زوين. عقبت زدت ليه la sauce، صراحة ما صورتهاش، زدت واحد شوية la sauce tomate ديال كتكون في الكرتونه صافي. وهذا هو الطاجين ديالنا ديال اليوم ولا الغدا ديال اليوم. نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم. هذا الفيديو هذا صراحة هضرت فيه بلا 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 زواق، هضرت عادي، انا normalement هكا دايرة تنهضر عادي. المهم فيديو نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم، وشاركت معكم شوية من روتين ديالي اليومي ما بين غدا وتجيب الوليدات من المدرسة ولا كانت خاصك شي حاجة. فنتمنى ان شاء الله الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. الى عجبكم الفيديو ما تنسوناش باللايكات ديالكم، اللايكات ديالكم و les commentaires، فشجعونا ب les commentaires واللايكات وال partage الى عجبكم الفيديو. ونتلاقاو ان شاء الله مع فيديو جديد. نخليكم على خير و bye bye.